سميتك؟ اسم حميد. حمدياش؟ حميد. حميد، قول لي انت الاخ ديال هذاك السيد اللي مضروب هنايا؟ اه. من الحد؟ من هاد فرج دوار شرقاوي. دوار شرقاوي. كنتي حاضر معايا؟ حضرت. اشنو اللي طرا في الاول؟ دابا مني جيت دخلته عنده قال لي سير ريح برا. عند من دخلتي؟ عند جواد. وعلاش جيتو؟ مني دابا كان واحد الخصومة. شنو هو المشكل اللي كاين عندكم؟ واحد الخصومة بيني وبين خالي. مني الخصومة ضارب ولدو، ضارب خويا. غنوريك برا، بغيت نوريك. ضارب خويا من يدعينا قالنا تصالحوا معايا، جا خالي قالنا تصالحوا معايا، ما بغيناش نتصالحوا معاه. فمني ما بغيناش نتصالحوا معاه عنده واحد الخطافه طوموبيل عارفينهم جدار ديال الحد عارفينه، مشاو قال لي واحد البرابريز ضربها بعد بزرواطه، وجا قال لي راه هما اللي ضربوا لي باش يديروا معايا التنازل. انت الضربة ديال خويا الدري الصغير قال لي صلح لي، قلت له، قال لي اسمح لي، قلت له اش غنسمحوا لك حنا الدري خويا صغير وما عنده لا كارت ولا والو، خسرت عليه باش 40000 ولا 45000، وقلنا مناقص ومني شنا تغاعلين وداك الشيء، مني شنا تغاعلين اخويتي وما عنده الفلوس، سمعنا حنا من حقنا هاد الدواء نشريه ليه من غير الورقة تودروا اخرين، وهذا هو اللي كاين. ايوا ما تضرب خوك، شكون اللي ضربو؟ ضربوا ولدو، ضربوا داك حمد، سميتو حمد، هذا ال dossier ديالو عندهم. لا لا لا، ماشي خوك ملي مشيتو عند ال gendarme. لا هذا شنو طرا؟ دابا خليته هو جواد. شكون جواد؟ مراد ولا جواد؟ جواد. جواد. مني خليته بويا. اييه. مني خرجت انا ريحت برا، قال لي سير ريح. قلت ليه خلينا ندي معايا خويا، قال لي صافي سير ريح، اول شيء ما جاي درك. مني خرج مني جا عندي مراد جا يجري عندي، قال لي خوك كيطيح، قلت لي ما كيطيح مراد. كيفاش كيطيح؟ قال لي خوك كاين مراد ولا كيطيح، قلت لي خويا صحيح راه ما كيطيح. قال لك زعما خوك. زيد حميد، زيد في دوار شرقاوي. دابا حنايا قايبين للسوق، قايبين العاونات. الوقت اللي جينا من العاونات بحال ما كي جالس انا وخويا في الدار بحال ما كي، عيطنا لخويا الصغير قلنا ليه كي داير لاباس، قال لك لاباس، قلنا واش ما كاين باس تماكيا، قال لك لا راه ما كاينش في الدار دابا، قلنا ليه فين؟ قال لك رانا كاين في السبيطار هاد الليلة، قلنا ليه اش كدير؟ قال لك راه شكون هي هاد الليلة؟ هذاك كدير كتقطع شهادة تي بي. قلنا ليه اش كدير؟ قال لك لا راه ولد خالد ضرب خويا فرق عليه ودنو، راه التصويره راه كاينه ديال خويا كاع ودنو ماشية ليه، وقال لك واش جابت على مرتي حامله جنوي. واخا مشينا عند بحال ما كاين، مشي شي دار شي تربيت بحال ما كاين، مشى عطاهم ال gendarme، مشيت عليه ال gendarme جاو، مشيت عليه ال gendarme جا عند ال gendarme بحال ما هكايا، ومشى هرس طوموبيل. وقت مشى هرس طوموبيل جا شكا بينا حنا، قال ليه مهرس رشيد وسي محمد وشعيب خوه، حنا هادشي ما داير منه والو. وانا اللي شد فيا واحد قال لي ودي انت راك ظاهر في الطوموبيل، شد فيا واحد نسيني يدي بجوج على الساس ندير الحبس ندوز. اييه وشكون ضربك انت؟ ضاربني مراد. شكون مراد؟ ال gendarme. علاش ضربك؟ عرفت انا دابا كنعاود l'affaire هذاك في جواد بحال ما هكايا، قلت له هادشي راه ما واقع منه حتى شي حاجة، قلت له شد فيا واحد، قلت له انا نمشي للحبس، قلت له حكم عليا باش بغيتي، هو يقول لي دخل هو للباب بحال ما يقول لي نوض نوض تشانوض، وانا بحال ما هكايا ويضربني بكروشي، ضربني الفم قلبي بحال ما هكا بكروشي، وبقى عليا صط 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 صط، تغيبت وبقى كيخبط فيا. اييه هذا هو اللي كاين. طافت وجيتي في غيبوبة ولا جيتي واعر؟ لا جيت في غيبوبة. دابا شنو كتحس دابا؟ ضارني دابا قلبي فين ضربني هو بكروشي. ضارك قلبك. ولكن كشف الطبي تيقول ما عندك حتى شي حاجة. المهم دابا صارني الحالة ديالك عادية. صارني كيتلووا عليا وقلبي ضارني قلبي كنحس بيه كيضرب عليا. ضارني بزاف. قطع عليا. واش شافك الطبيب؟ شاف ما عقلتش انا، ما عقلتش. واش ضربك الطبيب ما عندك والو. تضربني بكروش وتوخر اللور بحال ما كوترينا فيا وبقى كيخبط فيا، بقى كيخبط فيا تغيب. ما فكك حتى حد؟ والو. وال gendarme الاخرين اللي معاه؟ ال gendarme الاخرين ما هضروش معاه. ها؟ ما هضروش معاه. انت ما جيتي، انت ما كنتي. كنت غير بوحدي، انا كنت انا وخويا، هو يجري على خويا على برا. هذاك السي الاخر سي جواد قال لخويا، قال لي صافي خرج على برا، خرجت على برا ويدخل هذاك مورايا. انت فين كنت؟ انا دابا كنت زيد في دوار شرقاوه، دابا كنسكن في محرشه. محرشه تما في بالضبط في في محرشه في الحد. الحد ولا تفرج؟ هادشي راه غنشروه. واش انت طالب؟ طالب معطل؟ لا. لا. اسمع لي، هادشي راه غنشروه في الجريدة. من القانون. هو المهم اللي تلاقي ديرو نتوما راه نتوما كلشي. واخا عطينا سميتك وكنيتك، عاود قول لنا سميتك وكنيتك والدوار اللي ساكن فيه. رشيد حامد، دوار شرقاوه، انا زيد دوار شرقاوه، دابا كنسكن في دوار المحرشه. فين بلاصة؟ في الحد ولا تفرج. صافي، شكرا. الله يجزيك.